أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. ما شاء الله. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.
ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. جزاك الله ما شاء الله.